أحرز طالبا قسم تكنولوجيا المعلومات من جامعة التنمية البشرية في السليمانية برو شيروان وبياد آرام المركز الأول على العالم في المسابقة العالمية التي أقامتها أكاديمية شركة هواوي لتكنولوجيا الاتصالات بالصين من بين 80 دولة بمشاركة بالمسابقة. طبعا يا كريستينا هذا إنجاز عالمي كبير. 2 من طلبة الجامعة في السليمانية وانضم لهم طالب عراقي آخر من الموصل، سووا فريق مثل العراق واجتازوا مراحل من البطولة عبروا بها بطولة قطر على مستوى الشرق الأوسط والقارة الآسيوية، وهم العرب الوحيدين اللي فازوا بهذه المسابقة بكل فخر. وحتى نحكي عن هذا الإنجاز ويانا من السليمانية عميد كلية العلوم والتكنولوجيا البروفيسور مزهر العاني. وهسه ويانا الضيف حتى نتكلم بخصوص هالموضوع ونرحب به. يسعد صباحك استاذ. يسعد صباحك استاذ، اهلا بيك، نورتنا بصباح دجله. استاذ مزهر تسمعنا؟ نعم اهلا وسهلا بك. يسعد صباحك استاذ مزهر، يسعد صباحك، نورتنا اهلا بيك. صباح الخير للجميع، شكرا جزيلا، شكرا لقناة دجلة على إتاحة لنا هذه الفرصة للحديث عن الإنجاز الذي قدمه مجموعة من طلبة جامعة التنمية البشرية وحازوا على المركز الأول في المسابقة العالمية اللي قدمتها شركة هواوي. نعم طبعا استاذ مزهر، حابين نتكلمنا اكثر، دكتور مزهر عفوا، تكلمنا اكثر عن هذه المسابقه، شلون كانت وشنو هي اليه الفوز لها؟ طبعا قبل ان نبدا باليه الفوز لابد ان نتكلم عن جامعه التنميه البشريه اللي هي جامعه خاصه غير ربحيه، تاسست عام 2008 على يد الاستاذ الدكتور علي قرداغي، وتضم عدة كليات منها كلية التمريض، كلية العلوم الصحية، كلية القانون والسياسة، كلية الإدارة والاقتصاد، كلية اللغات، وكلية العلوم والتكنولوجيا اللي احنا بصددها. نعم. كلية العلوم والتكنولوجيا تضم قسمين، هي علم الحاسوب وتكنولوجيا المعلومات. نعم. بالنسبة للمسابقة، طبعا المسابقة مرت بعدة مراحل. المرحلة الأولى هو التهيئة أو الامتحان أو الاختبار الأول للطلبة بشكل عام. أي طالب ممكن أن يشترك بهاي المسابقة. نعم. احنا حققنا أنه مجموعة أو عدد كبير من طلبتنا اجتازوا الاختبار الأول. الاختبار الثاني أنه اكو اختبار او الامتحان على مستوى البلد، على مستوى العراق. نعم. احنا عندنا كذلك مجموعه من الطلبه حصلوا على مراكز متقدمه في الاختبار اللي صار على مستوى العراق. الاختبار الثاني او الاخر صار على مستوى الشرق الاوسط اللي صار بالبحرين، وحققنا مراكز متقدمه في البحرين. أما الاختبار الأخير اللي صار على مستوى العالم فأقيم في الصين، وحققنا المركز الأول، أو حققوا الطلبة التابعين لجامعتنا المركز الأول على مستوى العالم في الصين في مسابقة هواوي طبعا. نعم. طيب دكتور مزهر، هم أنا حابة أسأل حضرتك، هذه المسابقة خاصة بطلاب علوم التكنولوجيا، يعني إن شاء الله بالمستقبل فرص متاحة لبقية الأبطال الطلبة مو؟ نعم، هي متاحة هي يعني بها سكوب واسع بالحقيقة. نعم. بس احنا اللي يشملنا او يشمل خلينا نقول طلبة العلوم والتكنولوجيا هي 3 تخصصات. نعم. تخصص الشبكات، وتخصص حوسبة السحابة، وتخصص الحوسبة بشكل عام. واحنا بالنسبة لنا يعني بالنسبة لشركة هواوي ركزت على الحوسبة
أو طلبتنا بالحقيقة ركزوا على تخصص الحوسبة. فالحوسبة بجزئين أساسية، هي الأوبن أولر والأوبن غاز. نعم. الأوبن أولر هو بناء بالحقيقة بناء نظام تشغيل خاص بشركة هواوي يكون مفتوح المصدر للعمل في بيئات مختلفة. نعم. أما الأوبن غاز فهو بناء نظام لقواعد البيانات العلائقية اللي هو Relational Database Management System، كذلك يكون مفتوح المصدر ويعمل في بيئات ومؤسسات مختلفة. نعم. طيب دكتور مظهر، شنو الهدف من يعني هذه المسابقة؟ طبعا هي اكو اهداف كثيرة، بس الهدف الاساسي انه خلينا نقول اختبار الطلبة وتشيكهم بشكل عام. نعم. قسم من طلبة خلينا نقول طلبة العراق اللي هو جامعتنا جامعة التنمية البشرية إضافة إلى جامعة الموصل حققوا مراكز متقدمة، فهذا إنجاز كبير يعتبر للطالب أنه حقق هذا الإنجاز وصول للعالمية. نعم. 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 طيب دكتور، هم أنا حابة أسأل حضرتك، الطالب الفائز خلي نقول اللي فاز بهذه المسابقة ممكن بالمستقبل يحصل على عمل؟ يعني أكو فرص عمل؟ ممكن يحصل على فرص عمل كثيرة بالحقيقة. هم شركة هواوي تبنوا أو أبلغوا قسم من الطلبة اللي اجتازوا اختبارات كثيرة أنه نعم. يوظفونهم ويعملون دورات تدريبية، وأكو دورة أخرى بالحقيقة في كازاخستان ممكن قسم من طلبتنا أن يشاركوا في هاي الدورات التدريبية. نعم. طيب دكتور، شنو هي مراحل التأهل للمسابقة؟ هي مراحل التأهل، احنا بالحقيقة طلبتنا يعني احنا بدينا مع الطلبة في بداية العام الدراسي. نعم. عندنا اتفاقية، يعني اتفاقية جامعة التنمية البشرية. نعم. وقعوا اتفاقية مع شركة هواوي للتعاون المشترك، فطرحوا يعني مشاركة هؤلاء الطلبة بهكذا مسابقات وهكذا فعاليات. فاحنا بدينا نهيئ الطلبة بشكل أو بآخر، إضافة أنه مجموعة من المواد الدراسية اللي احنا ندرسها هي من منشأ أو من مناشئ عالمية من أرقى الجامعات، لذلك يعني طلبتنا مسلحين بالعلم والتكنولوجيا بشكل جيد، بحيث استطاعوا أن يجتازوا كافة الاختبارات وأن يوصلون للعالمية. نعم. طيب دكتور، شنو هي أبرز المشاريع اللي قدموها الطلاب الفائزين بحيث أوصلتهم لهذه المرتبة العليا؟ لا، هي مو مسألة مشاريع بس، هم هو خلينا نقول المسابقة بها نعم. جزئين أساسية. نعم. الجزء النظري والأمور التكنولوجية خلينا نقول بشكل عام، والأمور العملية يعني المختبرات، البرامج التعليمية التدريبية للطلبة. هي هذه مع بعض اثنينها تأهل الطالب أنه يوصل للعالمية. طبعا وجهود الأساتذة أنه ممتاز جدا، بحيث نأهل وندرس هذول الطلبة، والطلبة اللي عندنا هم كذلك طلبة أكفاء. نعم. ويتلقون العلم بشكل جيد ومجتهدين، لذلك استطاعوا أن يوصلوا إلى العالمية. نعم. طيب دكتور، يعني من خلال هذا الفوز نقدر نفهم كلش مهمة. نعم. ممكن تفضل دكتور. العفو. أكو نقطة كلش مهمة، يعني ممكن أتكلم عن العملية التعليمية بشكل عام. نعم تفضل. العملية التعليمية تعتمد على الطالب والأستاذ والبرنامج الأكاديمي إضافة إلى الإدارة الجامعية. احنا عندنا طلبة جيدين ومتمكنين ويسعون إلى الحصول على مراكز متقدمة في التعليم. نعم. الأساتذة اللي موجودين عندنا هم أساتذة أكفاء، ويطورون نفسهم باستمرار، يطورون الأمور المعرفية، السكيلز، المهارات اللي عندهم كذلك بشكل مستمر. نعم. أما البرامج التعليمية اللي عندنا فهي برامج مستقاة من البرامج العالمية، وهي في تطوير مستمر. مثل ما تعرفين حضرتك أو الكل يعرف، إحنا على أبواب الثورة الصناعية الخامسة. أكيد. نعم. اللي هي تعتمد على التكنولوجيا الرقمية، على المعرفة الذكية، على الذكاء الاصطناعي. فهذه طبعا. كلها
تصب بعض في تهيئة الطالب، إضافة إلى الإدارة الجامعية. الإدارة الجامعية عندنا تتمثل برئاسة الجامعة. نعم. رئاسة الجامعة عندها استراتيجية ثابتة وعندها رؤية واضحة في الجانب الأكاديمي، يعني تسعى إلى تحقيق أمور كثيرة، منها أكيد دعم كبير للمشاريع والبحث العلمي. نعم. تهيئة كافة الإمكانيات لدعم الطالب والأستاذ. إضافة إلى عندنا بناء جسور مع حقل العمل مع المجتمع اللي موجود. إضافة إنه طبعا دكتور مزر، الشيء اللي أنت ذكرته كلش مهم، إنه الدعم الطلبة المتفوقين. وإحنا كلش نفرح ونشجع هيك الطلاب المتفوقين. شكرا لك وشكرا لوجودك ويانا. شكرا لك دكتور، نورتنا.